تفاعل الجمهور السوداني مع الفنانة بلقيس عند غنائها مقطع أغنية باللهجة السودانية في حفلها ليلة أمس بالإمارات بمناسبة العيد الوطني للإمارات 48 روح الاتحاد. يلا قول ألنا بالليل نمشي شارع النيل قهوة بمزاج نجدد هواء إن شاء الله. كما غنت بلقيس أغنية للإمارات كعربون محبة وإهداء بمناسبة العيد الوطني للإمارات. اختارت الفنانة هيفاء أحسين معايدة الإمارات بمناسبة عيدها الوطني بطريقتها الخاصة، حيث نشرت عبر حسابها على موقع الإنستغرام فيديو وهي تعزف على البيانو النشيد الوطني الإماراتي، وكتبت تحت الفيديو عاش اتحاد إماراتنا، وهي ملتحفة بشال على عنقها يحمل ألوان الإمارات.